السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ اتمنى يا رب تكونوا بخير. النهاردة معانا فيديو جديد ووصفة جديدة، وهي البسبوسة الدايبة جدا. هقول لكم النهاردة على انجح واسهل وابسط طريقة من انجح الطرق اللي جربتها في البسبوسة على الاطلاق. عملت معاكم قبل كده البسبوسة المكرملة والبسبوسة بالقشطة، هسيب لكم اللينكات بتاعتهم في صندوق الوصف. بسبوسة النهاردة مختلفة تماما. بس قبل ما نبتدي الفيديو، يا ريت ترفعوا الفيديو باللايكات علشان الناس اللي بتنسى تحط اللايك، واذا انتوا جداد اعملوا اشتراك او سبسكرايب. يلا بينا نشوف مقاديرنا سهلة جدا وبسيطة وبدون افتكاسات. اول حاجة عندي نص كيلو من سميد البسبوسة. ده سميد وسط، فيه بيكون منه ناعم وخشن، الافضل تستخدمي الوسط. ومعايا بيكنج باودر وفانيليا وذرة ملح ونص كوباية من جوز الهند وكوباية من الحليب وكوباية من السكر، كوباية الا ربع من السمنة. زي ما انتوا شايفين انا مسيحاها، لازم تكون سمنتك مظبوطة بالمقدار ده. ومعايا عسل جلوكوز. زي ما قلت لكم المقادير سهلة جدا وبسيطة. بالنسبة للبيكنج باودر، فانا اول مرة استخدم بيكنج باودر في البسبوسة، وعايزة اقول لكم فرق جدا معايا. اول حاجة نزلت بنص كوباية من جوز الهند. زي ما قلت لكم البيكنج باودر بيخلي البسبوسة هشة جدا معاكي، وطعمها بجد تحفة جدا. ونزلت كمان بذرة الملح. تقدري تستغني عن جوز الهند، مفيش اي مشكلة، زي ما انتي عايزة. لو مش بتحبيه مفيش اي مشكلة، هو مش اساسي في الوصفة. ونزلت كمان بنص معلقة صغيرة من الفانيليا، ودي برضو اختيارية، انا حبيت اضيفها من عندي. ونص معلقة صغيرة من البيكنج باودر. ما تبالغيش قوي في البيكنج باودر علشان ما يبوظش معاكي الوصفة كلها. تمام كده. زي ما قلتلك الفانيليا بصراحة طعمها خلى البسبوسة مختلفة تماما وفي مكان تاني خالص عن اللي انتوا اتعودتوا عليها. صدقوني وصفة البسبوسة دي من انجح الوصفات اللي جربتها، وبجد هتعجبكم جدا وهتدعولي عليها. قلبت المكونات الجافة كويس جدا مع بعضها، ودي خطوة مهمة. وجبت عندي حلة صغيرة ونزلت بكوباية السكر ومعاهم الحليب، وهنزل عليهم بمعلقتين من عسل الجلوكوز. لو ما عندكيش عسل جلوكوز تقدري تستخدمي 3 معالق من العسل الابيض، مفيش اي مشكلة. هاخد الخليط بتاعي ده وهبتدي ان انا ارفعه على نار متوسطة لحد لما يدفى معايا. تمام كده. انا مستخدمه هنا الحليب يا جماعة مش زبادي. البسبوسة بالحليب بتكون أطعم بكتير. في المرحلة دي نزلت بكوباية إلا ربع من السمنة الدايبة على السميد بتاعي بالشكل ده. وهبتدي أقلب البسبوسة بنفس الطريقة اللي انتوا شايفينها دي. في المرحلة دي هبتدي أفرك البسبوسة مع السمنة بنفس الشكل، عشان أتأكد إن كل حبات السميد اتغلفت بالسمنة وبقت بالشكل اللي انتوا هتشوفوه معايا ده. لازم افرك البسبوسه بالشكل ده علشان كل السميد يتغلف بالسمنه، بالتالي البسبوسه تطلع معاكي مرمله وتحفه جدا، بتدوب في البق. شايفين لما اضغطه كده بيكون مع بعضه. وده شكل الخليط بتاعي بعد لما دفيته. انا عايزاه دافي يعني مش ساخن قوي، وببتدي في المرحله دي ادوب السكر وعسل الجلوكوز في الحليب الدافي. تمام كده. هاجي على الخليط بتاعي اللي انا دوبته، اللي هو الحليب والسكر، واقلبهم مع بعض بالشكل ده مع البسبوسة. في المرحلة دي انا مش هقلب كتير، يدوب بس السوائل تختفي وتختلط مع دقيق السميد. علشان لو قلبتي وبالغتي في التقليب، صدقيني دقيق البسبوسة هيعمل معاكي عرق، والبسبوسة هتنشف منك وهتبقى مخشبة. تمام كده. انا عشان مسرعة الفيديو يدوب بس السوائل بتختفي، بوقف تقليب. في المرحلة دي جبت صينية مقاس 30، وابتديت ان انا اوزع فيها معلقة من السمنة البلدي. تقدري تدهنيها بالطحينة مفيش اي مشكلة. ملحوظة مهمة، انا استخدمت هنا سمنة بلدي. تمام. البسبوسة يعني سمنة بلدي، ما ينفعش سمنة على زيت اطلاقا، وما ينفعش زبدة. نزلت بكمية البسبوسة بتاعتي او خليط البسبوسة، وهبتدي ان انا اوزعه في الصينية بتاعتي بالشكل ده. شايفين الخليط بتاعي عامل ازاي؟ عايزة اقولك النص كيلو في الصينية مقاس 30 بيكون مظبوط جدا معاكي. ببتدي اهز الصينيه بتاعتي كده علشان اتاكد ان الخليط كله اتوزع. في المرحله دي الفرن بتاعي شغال على درجه حراره 200.
جبت عندي بندق للتزيين واديته تحميصة بسيطة كده، وهبتدي اكسر البندق. انا عايزاه نص تكسيرة، يعني انا مش عايزاه يكون متكسر قوي او مجروش قوي، انا عايزاه يكون يدوب جرشة بسيطة كده بالسكينة. تمام كده. تقدري تزيني باي مكسرات عندك او اي حاجة انت بتحبيها، المتاح معاكي، وما توقفيش نفسك على حاجة. صدقيني لو جربتي البسبوسة بنفس الطريقة دي عمرها ما هتفشل منك بعد النهاردة. لو انتوا كنتوا بتفشلوا في البسبوسة بعد ما تشوفوا الفيديو ده عمرها ما هتفشل منك تاني اطلاقا. جربي البسبوسة بنفس الطريقة وعمرك ما هتفكري تشتريها من بره، هتعمليها وانت مغمضة ومحدش هيصدق ان انت عاملاها في البيت. بعد ما كسرت البندق بتاعي ببتدي اوزعه بالشكل ده على وش البسبوسة بنفس الطريقة. ممكن تستخدمي لوز، مفيش اي مشكلة، الموجود معاكي اشتغلي بيه. في المرحلة دي ببتدي اضغط البندق بتاعي بنفس الطريقة علشان لما اسقي البسبوسة بالشربات البندق ما يسيبش البسبوسة ويعوم مني على الوش. تمام كده. مهم جدا ان انت تضغطي اي مكسرات حطيتيها على البسبوسة بالشكل ده. هدخل البسبوسة بتاعتي على درجة حرارة 200. خدوا بالكم انا ما بفتحش عليها الشواية اطلاقا، ومش هزود درجة الحرارة عن 200 عشان توصل معايا للون اللي انتوا شفتوه. بالتالي البسبوسة تكون من جواها واخدة نفس اللون البني الجميل اللي انتوا شفتوه معايا في اول الفيديو. تعالوا بقى نحضر الشربات على بال البسبوسة بتاعتنا ما تكون استوت. هنضيف كوبايتين من السكر عليهم كوبايتين من المية. زي ما قلت لكم البسبوسة انا ما بفتحش عليها الشواية اطلاقا، انا بسيبها بتحمر وبتاخد اللون اللي انتوا شفتوه ده من درجة الحرارة بتاعتها لحد لما بتحمر معايا وببتدي اخرجها. هنا ضفت السكر، كوبايتين من السكر، كوبايتين من المية، معلقة من عسل الجلوكوز. هرفع الخليط ده على النار، واول لما يغلي معايا بالشكل اللي انتوا شايفينه ده هنزل عليه بعصير ليمونة. خدوا بالكم الشربات بيكون خفيف جدا. شربات البسبوسة من اسباب نجاح البسبوسة معاكي ان شرباتها يكون خفيف. في المرحلة دي نزلت برشة من الفانيليا، وده كان شكل البسبوسة بتاعتي بعد لما استوت. بيكون ده شكلها وده لونها، بجد لونها تحفة جدا. الشربات بتاعي سخن وكمان البسبوسة سخنة، يعني مهم يكونوا الاتنين سخنين. اول الشربات بتاعي ما اخد غلوة بعد الفانيليا والليمون انا نزلته سخنة على البسبوسة بنفس الطريقة. البسبوسة شربت كل كمية الشربات، ده دليل على ان البسبوسة بتاعتي ناجحة 100%. ازاي اعرف واتأكد من نجاح البسبوسة؟ لما اضغط صباعي كده والاقي ان الشربات بيطلع معايا بالشكل ده. بجد البسبوسة اللهم بارك تحفة جدا، وطعمها بجد مش قادرة اوصف لكم. الطعم يا جماعة يستحق التجربة. شايفين الجمال؟ عايزه اقول لكم انا ما استنيتش عليها صراحه، لازم تسيبي البسبوسه تبرد وقت كافي، بس انا قطعتها ما قدرتش استنى. النتيجه بجد مبهره، انجح وصفه بسبوسه ممكن تجربوها على الاطلاق. دايبه جدا، طريه، مرمله، ما تختلفش عن اي بسبوسه بتجيبيها من بره، بل طعمها احلى وانضف بكتير. شايفين بقى الجمال؟ والاحلى من كده ان القطعه بتكون بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، وفي نفس الوقت دايبه ومرمله. في كل قطمة بتحسوا ان انتوا بجد بتروحوا في عالم تاني. جربوا البسبوسة بنفس الطريقة وانا متأكدة ان انتوا هتدعولي. اتمنى ترفعوا الفيديو باللايكات وتعملوا شير للفيديو علشان اكبر عدد من الناس يشوفوا البسبوسة. واتمنى تجربوا وصفتي وتقولوا لي رأيكم. وبكده يكون فيديو النهاردة خلص وتكون حلقتنا خلصت. لو عجبتكم الوصفة اعملوا لايك وشير وسبسكرايب للقناة. اشوفكم في فيديو جديد ووصفة جديدة. استودعكم الله والسلام عليكم ورحمة